او ثلاثة، احنا هنا اكثر من اخوان، احنا الثلاثة. واني علاقتي بواثق كانت جدا قوية وجدا معتزين بيها، يعني اكل، شرب، زايدة، ناقصة، كلها اني وواثق. الى ان يوم من الايام قال لي واثق: شنو رايك تجي على تركيا اعرس ونرجع؟ لان ما اقدر انا اعرس هنا، واهلي لقوا بنيه، خوش بنيه بتركيا، وعائلة جدا محافظة، محجبة، ومن هاي الامور. هو كان شديد بهاي الامور وكان جدا حريص. اني بحكم اقامتي بالمانيا، يعني قبل شهر رايح اجازه، ممنوع بعد اطلع الا 6 اشهر او هيك شيء. فقلت له: اعذرني يا اخويا واثق، كنت اتمنى اجي وياك، بس ما اقدر اطلع خارج المانيا، يعني تعرف اجازتي قبل شهر كانت موجودة ورحت ورجعت. المهم، واثق راح سافر وتزوج واجى، كان بيناتنا بس اتصال وكان.